رحب الاتحاد الأوروبي بإجراء الانتخابات الفلسطينية، معربا عن استعداده لتقديم كل المساعدات المالية واللوجستية لتتمكن فلسطين من إنجازها. وقال سفير فلسطين لدى الاتحاد الأوروبي عبد الرحيم الفرة إن موقف الاتحاد الأوروبي نقله الممثل الأعلى للسياسة الخارجية والأمنية في الاتحاد جوزيب بوريل خلال اتصال هاتفي أجراه مع الرئيس محمود عباس. ووصف الفرة الاتصال بأنه مهم جدا، حيث تم التأكيد فيه مجددا على ضرورة إقامة الدولة الفلسطينية على حدود عام 67 وفق حل الدولتين ورفض صفقة القرن والاستيطان. وحول ملف الانتخابات الفلسطينية، وفان مدير مكتب صوت العرب في فلسطين نظير الفالح باللقاء التالي مع عضو المكتب السياسي للجبهة الديمقراطية حلم الأعرج. إكمال للاجتماع الذي عقد الشهر الماضي، ويأتي أيضا استمرارا للحوارات الثنائية الجارية بين فتح وحماس، لأن الحوار الوطني الشامل هو أساس الوصول إلى إنهاء الانقسام وبناء الوحدة الوطنية، حيث التجارب الثنائية السابقة لم تفضي إلى نتيجة، بل زادت التعقيدات وزادت الأمر سوءا. نحن نتوقع من هذا الاجتماع أن ترشح عنه خطوات عملية وقرارات في غاية الأهمية في سياق الوحدة الوطنية الفلسطينية، الشراكة السياسية والوطنية، والاتفاق على آليات لإجراء الانتخابات وتهيئة الأجواء لإنجاحها، وربما أن يكون هناك المرسوم الرئاسي في هذا الوقت أو قريبا منه، ولكن على قاعدة الاتفاق والإقرار الوطني الجماعي بأن الانتخابات قادمة لا محالة، باعتبارها ضرورة وطنية وديمقراطية وحق دستوري للمواطن الفلسطيني من شأنها أن تسهم في إنهاء الانقسام